السلام عليكم يوتيوب، ça va؟ راكم ملاح؟ صحة بخير. اليوم راح نوريكم كيفاش نديرو comment se faire un demi-tour في نص الطريق، زعما هكذا على مرحلتين ولا ثلاث مراحل. Bon، بسم الله، كنت عطيتكم des repères. نشوفوا من هنايا، تشوفوا من هنايا طروطوار، كي نقربوا ليه تما حنقيسو، تم نحبسو. وفي الكاميرا الخلفية كيف كيف كنت مديت لكم تقدر الابعاد بينكم وبين الرصيف. بسم الله، نتكلوا على ربي. Bon، حاجة الاولى تدوروا، وكيفاش ندوروا ال volant؟ النظام الهيدرو كي يكون زعما direction assistée، دير يدك هنا دور هكذا، بصح كي ما تكونش assistée هاو كيفاش تدور، يكون ثقيل كيما نقولوا حنا ال volant ثقيل، ديروا هكذا زوج يدين. ولا كي تكون زعما النظام هيدروليك راح دير هكذايا وتدور parce que خفيف. Bon، هادي ديروها كي تكونوا حابسين، ماشي انت تمشي وتدور هكذا، parce que تكون يدك عرقانه ولا تزلق. بسم الله، نتكلوا على ربي. تبعوا معايا نشوفوا طروطوار هنايا، ندورو نسبقوا بال volant، ندورو كلش، نشوفوا هنايا غير يبان لي طروطوار من تحت، voilà او بان لي هنا. واش ندير؟ marche arrière. دوك انا نشوف من الخلف كي يزيد يبان لي trottoir، voilà نعاود ندير هكذا هكذا على مرحلتين. Voilà، دوك كي نعاود نرجعها للخلف كيفاش نشوف؟ نعاود نشوف من هنايا، نعاود نشوف من الكاميرا خلفية، من جهة خلفية. Bon، غير يبان لي تروطوار مع يولي juste هنايا نحبس، ومن بعدك نعاود ندور كلش منا، نعاود نشوف تروطوار تاعي من هنايا، هاوليك هاو بان لي هنا نحبس، نعاود ندير marche arrière، ندور ال volant تاعي قبل خاوتي ونعاود نرجع. Voilà خاوتي، كان هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم سلام وتهلاو في روحكم. هيا بقاو على خير خاوتي. Bon، كيما فهمتكم خاوتي، donc انايا وين نشوف le trottoir تاعي، شوفوا منها تحت ال rétroviseur يبان هكذا، ولا نشوفوه من هكذا à peu près من النص تاع الباب هكذا خاوتي. كيما قلنا النظام الهيدروليكي donc تدور هكذايا، هاي ليك facile، تا انت حابس زعما داير marche arrière تولي بالعقل دور هكا، بس قلت لكم تكون يدك عرقانه ولا ال volant حيروح. وكي يكون نظام ميكانيكي هاو كيش ندورو ال volant تاعنا. دوك دقيقة برك خاوتي. Bon هاي ليك parce que علاش يكون ما فيش l'assistée يكون شوية ثقيل. هاوليك هذه هي الطريقة كيفاش ندورو ال volant تاعنا. هذا نظام ميكانيكي، هاوليك يكون هكذا. والنظام الهيدروليكي دير يدك هنايا la paume de main، voilà شو راح تمسح الزجاج ولا تزير يدك هنايا على ال volant وتدور، voilà تا وانت حابس ماشي وانت تمشي، نتفاهموا. Bon نعاودو نشوفوا الطريقة كيفاش، نتوما شوفوا منا من تحت هنايا ولا هنا à peu près منتصف تاع الباب كيبان لكم تروطوار تما حتقيسو، ومن الخلف كيف كيف هنايا هنايا مع la fin تاع الزجاج ليكا يبان تروطوار هذاك تما حتقيس هكذا خاوتي. Bon بسم الله، نتكلوا على ربي. نزيدو نشوفو كش بلاصة نشوفو فيها باش نديرو demi-tour. Bon كان على زوج مراحل، كان على ثلاث مراحل، كاين وين تكون ضيقه ديروها على خمس مرحلات هكذا خاوتي. Bon هنايا هاوليك وين راح نشوف، انا راح نشوف هنا كنت تشوفوا فيه تروطوار، هاوليك بان لي تما حنقيس، هاوليك هاو بان à peu près جيني niveau هنايا هكذا، ومن الخلف كيف كيف. Donc في الخلف ما كاش تروطوار وقيلا، voilà كاين غير يبان لي تروطوار هذاك نحبس. Voilà هادي على زوج deux manœuvres كيما نقولوا حنايا. نزيدو نشوفو بلاصة واحدة اخرى باش تفهموني très très bien، parce que كاين بزاف اللي يحصلوا ما يعرف كيفاش يدورها. وكنت درت لكم على ال marche arrière، قلت لكم ال marche arrière درنا فيديو وقلت لكم باللي السيارة كي دير marche arrière راح تنقسم على deux parties. نسيو ندوروها هنا في كاش بلاصة ضيقه. دوك نشوفو كيفاش، نشوفو بلاصة ضيقه بزاف. كي ديروا marche arrière عاودوا وليو الفيديو تاع الرجوع للخلف تشوفوه فيه خاوتي. حبيت ندبر بلاصة ضيقه باش تفهموا كيفاش. هادي هي حومه ضيقه، دوك نسيو نديرو فيها demi-tour ونشوفو كيفاش. ان شاء الله باك ما يجيني حتى واحد. Bon هنايا حتكون ضيقه، شوفوا شوفوا خاوتي. Bon هنا تبقى تسبقوا بال volant غير يبان les trottoirs، voilà نحبس نعاود ندور. بلاصة ضيقه بزاف خاوتي، voilà نعاود. Bon هنايا غير يبان لك trottoir، hop stop، voilà من l'arrière كيف كيف، voilà راكم تشوفوه معايا خاوتي. Toujours راح ندور منا في ال marche arrière، ندور هكذا. هاي لك خاوتي بلاصة ضيقه ودرناها سهلة، ما تبانيكا ما والو. Bon لحقنا la fin تاع الفيديو تاعنا تاع اليوم خاوتي. ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في روحكم، وكاش ما تحبوا كاش مواضيع ولا اكتبوا لنا من تحت في التعليقات تاعكم. ما نسيناكمش، لا غالب كنا مشغولين شوية. Bon دوك كي نلحقوا راني حايب ان شاء الله راح يكون راح تسناو منا فيديو عالمي كما نقولوا هكذا خاوتي. انا promis لكم فيديو عالمي ان شاء الله، يكون فيديو شغل حاجة شابه ومن الكبار هكذا خاوتي. Bon نتوما ولا غير زهيتونا ب les commentaires تاعكم، وكان بزاف لي ابوناو لي، ونشكروا بزاف القنوات اللي دعمونا هكذا خاوتي.